السلام عليكم خوتنا. شوفوا خوتكم شنو واقع فيهم. شوفوا خوتكم شنو واقع فيهم في السعوديه. البنات اللي باغية تجي تخدم في السعودية تجلس في الدار ديالهم، تجلس في الدار ديالهم تخدم، ولا تجلسي في دارهم تشرب غير الماء وتاكل الخبز، وما تجيش لهاد البلاد هادي. حيت هاد البلاد الا جيتي لها راه غيتكرفصوا عليك، الا جيتي تخدمي بدراعك راه غيتكرفصوا عليك. الا ما بغيتيش تخدمي شي حاجة اخرى وبغيتي تخدمي بدراعك راه غادي يتكرفصوا عليك هنايا. ها هما البنات، ومازال البنات ما بغاوش يبانوا، مازال البنات راهم خارجين برا خايفين يتصوروا. راه حنا هنا 15 بنت، ها حنا جينا نخدموا صدقنا محبوسين، جينا باننا خدامين، ها حنا صدقنا محبوسين. يلا خايضنا وراقنا، خايضنا كلشي ديالنا، ما بغاوش يعطيونا لا حوايجنا ولا وراقنا ولا حتى شي حاجة باش نمشيو فحالنا. ها البنات حتى فلوسهم ما خداوهمش، المراة مسكينه مضروبة، ها هي مصوتينها، ووحده عاود برا حتى هي مكرفصين عليها مصوتينها، راه خايفة ما باغياش تتصور. واش غنقول لك، الحالة ما هي حاله، ورمضان وحنا راه حنا مكرفصين هنا في رمضان، في هذا رمضان راه حتى الفطور ما كنفطروش شي فطور، راه الفطور كنفطروا مع دوك الكحل. اش غنقول لكم، راه ماشي فطور، الروز خانز حاشاكم، ماكله ماشي شي ماكله، كلها الماكلة خانزه ما فيها ما يتكال. تصور معايا واحد صايم ما واكلش النهار كامل كيجي ياكل تيلقى الماكلة خانزه، ما يقدرش ياكل، ما يقدرش يبلع. السلام عليكم. انا كنطلب من السفارة المغربية انها دير شي حل للمغربيات اللي كنمشيو لعندهم تقول حنا ما عندنا ما نديرو لكم. اذا شكون غادي يكون نصفنا وحنا في السعودية الا ما نصفوناش لخوتنا اللي هما المسلمين اللي هما السفارة المغربية؟ ملي كنمشي لعندهم تيقول لك انا ما عندي ما ندير لك، تيخليك في البيرو تيسد عليك يقول لك سيري برا. فين بغيتيني نمشيو؟ هاد الناس كياكلوا في اللحم ديالنا، كيفاش بغيتينا نديرو نعيشو حنا هاد الناس؟ هضري انت. السلام عليكم. انا جيت باش نخدم هنا، انا صدقت محبوسة وانا عندي جوج ولاد، بنت وولد في المغرب. الا ما كنتش انا ما غاديش ياكلوا. هاد الشهر هذا مخلصين الكرا، الشهر الجاي اقسم بالله العلي العظيم ما يلقاو ما ياكلوا، ما يلقاو باش يخلصوا الكرا. وانا الوحيدة، انا يا هجاله جيت باش نخدم، عندي 47 عام جيت نخدم، ها في صدقت في الحبس لا ماكله. وهاد البنت مسكينه هادي عاشه محمد السادس، فك بناتك من فم السبع، راهم يتكرفسوا علينا غير بالفن. السفارة ديالتنا مشينا ليها قلنا ليها تاخذنا حقنا في الخرجه، بدنا لهنايا هذا اللي كاين. ها انت فين عايشين؟ شوف حنا كنطلبوا منكم حنا فين عايشين يشوفونا، ان السفارة تاخذ بعين الاعتبار المغربيات اللي هما في الذل وفي الاهانة، ما كيجيوش لعندنا، ما كيجيوش لعندنا، ما كيعطيوناش قيمة. شحال وانت جالسة هنا؟ شهر وانا جالسة هنايا، ما كاينش اللي كيسول فينا، كياخذوا فلوسنا، كياخذوا حوايجنا، كيصيفطونا، كيديرونا حنا شفارات. اهانه المغربية، المغربية اللي كانت عندها قيمة في بلادها جات كتهان وكتعاير بكلام ما كيتسمعو حتى شي واحد. واللي شاف شي مغربي كيلقبها بلقب وسخ، يقول لك يا وسخة يا كلبه، والاحتقار. الماكلة كناكلو في الكوزينة بحال الكلاب، تيعطوك داكشي اللي شاط عليهم. واش حنا كاع ما لقيناش في بلادنا ما ناكلو من الاهانات والذل؟ وعاد نزيد السفارة المغربية اللي هي خصها تكون هي في الجنب ديالنا، فهي السفارة ما كتعاونناش، كديرش لنا قيمة اللي هي بنت اللي هما ولاد بلادنا، وما كديرش الخدمة ديالها، وما كتجيش لعندنا، وما كتعطيناش وقت. كنهبطوا لعند الادارة المنسقه اللي هي في الرياض، كتقول لك في المركز نتوما بعدا ما كتجيش عندكم السفارة باش كتشوفكم او لا تسوقاش ليكم. كيفاش بغيتو نهضروا مع هاد الناس وهما كيحتقرونا؟ حتى من الماكلة كيرميوها لنا بحال الكلاب، حيت حنا مغربيات. كيشوف يسمع المغربية كيسمع بحال يسمع شي كلمة خايبة. حنا بغينا انسان اللي ينصفنا وينقذنا من هاد الذل اللي حنا فيه. حنا حقا جينا نخدموا، كاين ما لقيناش الخدمة اللي بغينا. حنا جينا حقا خادمات شاغلات، ولكن الانسان الاهانة والذل والكلام اللي ما كيتسمعش ما كاينش شي حد يقبله. واش تكون ككلب يلوحوا لك اللقمة بحال الكلب. انت شحال عندك هنا اختي؟ شهرين. حنا مشينا للسفاره نهار الاربعاء باش تلقى لنا حل، ترجعنا غير لبلادنا، ما بقينا باغيين حتى شي حاجة من هاد البلاد. مشينا عندهم نهار الاربعاء، قال لك سيروا حتى نهار الاحد عاد كيستقبلوا المغربيات. يعني من الاربعاء حتى نهار الاحد وحنا في الزنقة كنعسوا غير في الجرادي، كنتغطى حتى الغطا ما كاينش، كنتغطاو بحوايجنا، كنعسوا غير في الجرادي. ملي مشينا عند السفارة ما عقلوش علينا، عاودنا رجعنا عندهم نهار الاحد جابونا لهذا الحبس هذا. انا مشيت الاثنين اللي فات بلا هلا. السفارة، قالوا لي ما عندنا ما نديروا لك، قالوا لنا ما عندنا ما نديروا لك. مشيت نتلاوط غير في الزناقي، الناس تيصدقوا عليا. وفي الاخر ملي مشيت نهار الاثنين قلت لهم انا ما غنمشيش من هنايا، عاد قالوا لي وصافي انا غادي نديوك من هنا يومين ولا 3 ايام غادي تسافري. ما طلعوا علينا ما حتى شي حاجة. شحال عندك هنايا؟ شهرين. انت اختي؟ السلام عليكم ايتماتنا اعزان نكوني هضري بالجهد. نكوني نشكي غد غماستين وقادير غيلاد نتكرس بزاف بزاف. نتمنى ان شاء الله ايتماتنا غنحسوا الشهر هذا المبارك من رمضان غنحسوا نعاوننا بزاف بزاف. نكوني نتكرفس ورنشي ورنسوي ورنكينس الخاطر غيلاد نتكرفس بزاف بزاف. نتضلا بالفيديوهات ان شاء الله. لكم محمد السادس، عاش الملك عاش الملك. نرى ادا خي عاونا دا غيصف غد وشكرا بزاف. انا خداني المستشفى ديال المجانين وخلاني 15 يوم تمايا، وكنقول لهم بغيت نهضر مع السفارة ديالي.